يوما ما ستعود باحثا عن ذلك الشخص الذي كان مستعدا أن يقاتل العالم لأجلك، وأن يحرق أصابعه العشرة من أجل أن يرى نور ابتسامتك، ولكنك لن تجده أبدا، لأنك أضعته من أجل من أطفأ نور روحك وطيف ابتسامتك. لهذا عدت باحثا عنه. وقتها لن ينفع الندم، لأنك تركت من يحبك من أجل من تحبه، فخسرت هذا وألمك ذاك.